لكم في هذه la vidéo deux exercices d'application de l'amortissement constant. L'entreprise ABC a acquis le 1-1-2014 un matériel de transport pour 120 000 hors taxes. Sa durée de vie probable est 5 ans. Elle pratique le mode d'amortissement linéaire. ديما فاش يعطيكم un exercice بقاو تسطروا على les mots clés: la date d'acquisition, la valeur d'entrée و la durée de vie probable. دابا هنايا خصكم تردوا البال لواحد الحاجه، واش لي موبيليزاسيون تشرات في لو 1 1 النهار ما كنديوش عليه، واش تشرات في شهر واحد ولا ماشي في شهر واحد؟ الا تشرات في شهر واحد كنتسماو ما كاينش بروغاطا، كنخدموا بلاني بلان. الا كانت مشريه مثلا غير في شهر جوج ما كيتسماش اني بلان، كيتسمى بلي كاين بروغاطا. راه درت لكم في ليكزارسيس الاول ما كاينش بروغاطا، وفي ليكزارسيس الثاني درت لكم كاين بروغاطا، دونك ماشي مشكل. travail à faire: calculer le taux d'amortissement. Deuxièmement, établir le plan d'amortissement. شنو هو لو طو d'amortissement؟ هي T égale 100 sur N. N عندنا هي 5، دونك 100 على 5 كتساوي 20%. السؤال الأول ساهل. دوزو لو بلان d'amortissement. في لو بلان d'amortissement كنديرو période, valeur d'entrée, annuité, cumul, VN. عندنا لا durée de vie هي 5 ans. تجرى في 2014، دونك 5 سنين: 2014 2015 2016 2017 2018. هادشي اللي كاتبه بلورون شنو هو البروغاطا. بما انه تشرى في شهر واحد دونك راه حنا غنخدموا به 12 شهر، 12 شهر هنا، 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 حيت كاملين غادي يكونوا دي زاني بلان، حيت هنايا ما عندناش البروغاطا. علاش كنسميوه امورتيسمون كونستون؟ الا لاحظتوا معايا لا فالور دونطري كونستانت، كلهم كيساوي 120,000. لانويتي كلهم كيساوي 24,000. علاش لي زانويتي كلهم كيساوي 24,000؟ حيت ما كاينش بروغاطا. كون كان بروغاطا الاولى والثانيه ما غاديش يكونوا يتساويو، هادو اللي كيكونوا لداخل. ديما بروغاطا كيتبدل الاول والاخر. بعدا في لامورتيسمون كونستون كنخدمو فيرتيكالمون. اول حاجه باش تبدا بها غترسم لو بلان، غتكتب في لا فالور دونطري شحال عطاونا 120,000، كتبهم كاملين 120,000. لانويتي شنو هي لا فورمول ديال لانويتي؟ هي لا فالور دونطري في تي سور 100 في ان سور 12. ان سور 12 عندنا فيهم كاملين 12، دونك كاملين غيكونوا يساويو انويتي وحده. هي 120,000 في 20 على 100 في 10 على 10. 20 دابا حسبناها هنا غتجينا 24,000، غنكتبوا 24 فيهم كاملين حيت عندهم نفس البروغاطا. كون ما كانش نفس البروغاطا غنحسبوا كل وحده بوحدها. قلت لكم الكومول هو لا سوم ديال لي زانويتي. العام الاول لانويتي اللي عندنا هي 24,000، العام الثاني 24 زائد 24,000 كتساوينا 48,000، العام اللي موراه 48,000 زائد 24,000 كتعطينا 72,000، العام اللي موراه 72,000 زائد 24,000 كتساوينا 96,000، 96,000 زائد 24,000 كتساوي 120,000. ولا فينا درت لكم غير اكزامبل الاول والاكزامبل الثاني، ما درتش لكم لي كالكول جوستيفيكاتيف كاملين. الفينا كتساوي لينا لا فالور دونطري ناقص الكومول اللي هي 120,000 ناقص 24,000 كتساوي لنا 96,000. اللي خصكم تشوفوا، اللي خصكم زعما تعرفوا، خص الكومول ديال اخر عام يساوي لنا لا فالور دونطري، والا كان الكومول كيساوي لنا لا فالور دونطري ضروري يخرج لكم زيرو، يعني راه لو ماتيريال توتالمون امورتي، صافي سالات زعما الصلاحيه ديالو. خاص تكون الكومول الاخر كيساوي لا فالور دونطري والفي ان الاخرى كتساوي زيرو. وكيفاش كنحسبوا لا فينا؟ هي لا فالور دونطري ناقص الكومول، لا فالور دونطري ناقص الكومول، لا فالور دونطري ناقص الكومول فيهم كاملين. ديما عقلوا بلي لو بلان دامورتيسمون لينيير كنخدموا فيرتيكالمون، وفي الديغريسيف كنخدموا اوريزونتالمون. دابا تفهموا هادشي. صافي هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس دابليكاسيون الاول. ندوزو للثاني تقريبا بحال تبدلات غير لا دات داكيزيسيون، حيت بغيت هنا خص يكون بروغاطا. L'entreprise Alami a acquis le 29-2017 un matériel de production de 800 600 hors taxes, frais de transport 20 000 hors taxes, frais d'installation et de montage 32 000 hors taxes. Sa durée de vie probable est de 5 ans.
Elle opte pour le mode d'amortissement linéaire. نستنى كامل على les mots-clés, la valeur d'entrée, les frais اللي كاينين ou la date d'acquisition. Travail à faire, calculer le taux d'amortissement, calculer la valeur du matériel de production ou établir le plan d'amortissement. Le taux d'amortissement, la formule ديالو هي T sur T égale 100 sur N. N عندنا هي 5 ans, هي 100 على 5 كتساوي 20%. قلنا نحسبو la valeur d'entrée. La valeur d'entrée كتساوي prix d'achat plus frais de transport plus frais d'installation et de montage. عطاونا la valeur ديالهم كاملين وهنا ما كاينش بياج كلهم hors taxe وما عطاوناش les frais d'essayage دونك غتخدمو عادي كتساوي 852600. البلان d'amortissement بحال ليكزارسيس الاول اشنو تبدل قلت لكم باللي كاين بروغاطا. كيفاش كنحسبوا بعدا البروغاطا؟ منين جاتنا هاد 4 ومنين جاتنا هاد 8 كنديروا 13 ناقص الشهر اللي تشرات فيه 9 هي 4 كنكتبوها في العام الاول و12 ناقص 4 كتساوي لنا 8. علاش؟ حيت خاص الطوطال ديال هاد العام الاول والعام الاخر يساوي لنا 12 حيت بحال عام قسمناها على 4 شهور وبقات لنا 8 شهور. هذا هو البروغاطا. ديما فاش تبغي تعرف العام الاول شحال 13 ناقص داك الشهر اللي تشرات فيه. حنا عندنا تشرات في شهر 9 دونك 13 ناقص 9 كتساوي لنا 4 وإلا عندنا هنا 4 باش نكملوا العام غنديروا 8 هنايا ساهله. لا فالور دونطري عندنا هي 852600 غتكون فيهم كاملين. عندنا لانويتي خصنا نحسبوها. لانويتي كتساوي لنا لا فالور دونطري في تي سور 100 في 1 سور 12 ان هنايا عندنا هي 4 غتجينا هي 56840. درت لكم هنا دي كالكول جوستيفيكاتيف. لانويتي ديال 2007 كتساوي لنا فالور دونطري في تي سور 100 في 1 سور 12 ان عندنا هي 4 جاتنا 56840. لانويتي ديال 2018 19 20 21 كلهم بحال حيت بربعه بهم عندهم البروغاطا 12. هنا ما وقع والو. ديما فاش كتكون ما مشرياش في شهر واحد كيتبدل العام الاول والعام الاخر. العام الاول بروغاطا ديالو 4 والعام الاخر بروغاطا ديالو 8 دونك داكشي اللي الوسط عندهم نفس لي دوني ما غادي تبدل والو. كاملين بهم 12 على 12 دونك جاتنا هي 170520 كتبناها فيهم بربعه. ولانويتي ديال اخر عام بيان سور ما غتكونش بحالهم. يا اما نديروا لا فالور دونطري في تي سور 100 في 1 سور 12 اللي غتجينا 8 على 12 غتجينا 113680 ولا غتجينا 170520 ناقص 56840 كتسناو 113680. علاش بحال هذه قسمناها على 4 شهور و8 شهور. في 4 شهور خرجت لنا 56840 بحال هذه تقسمات. بما انا عارف شحال غتكون في العام الاول دونك غدير هذه النقص هذه وغتستنتج هذه. ما بغيتيش تحمق راسك دير لا فورمول العاديه. فالور دونطري في تي سور 100 في 1 سور 12 عندك الان هي 8 دونك خدم عادي. هذه سهله دغيا كتستنتجها. الكومول هو لا سوم ديال لي زانويتي. العام الاول لانويتي عندنا كتساوي الكومول. العام الثاني كنبقاو نديرو لانويتي ديال العام الاخر. لانويتي بلس الكومول كيساوي هذه. لانويتي بلس الكومول كتساوي هذه. لانويتي بلس الكومول وكتبقى غادي حتى تخرج لك لا فالور دونطري. صافي فاش كتخرج لك لا فالور دونطري عرف لو بلان دامورتيسمون عندك صحيح. الفي ان هي الفالور دونطري ناقص الكومول. كتبقى دير فالور دونطري ناقص الكومول في ان وكتكمل هكاك. واحد القضيه نردوا لها البال بعض المرات ما كيعطيكش رقم بحال هكا ما فيش الفيرغول كيعطيك رقم فيه الفيرغول وكتبقى تخربق وما كتخرجش لك لا فالور دونطري. يا اما غدير ان بوبري هو ايغال لا فالور دونطري كتكتبها هكا هنا يدير ان بوبري هو ايغال 852600. وكاينين بزاف ديال الطرق باش تحيد لا فيرغول. الا بغيتو تعرفوهم قولوها لي باش نديرها لكم في فيديو بوحدو. ما بغيتيش تحمق راسك دير ان بوبري هو ايغال لا فالور دونطري. اما هي راه كاين كيفاش تحيد لا فيرغول ويخرجوا لك لي فالور اكزاكت. صافي هادشي اللي كاين في هاد ليكزارسيس دابليكاسيون. سالينا لو مود دامورتيسمون لينيير. غندير لكم فيديو اخر كنشرح فيه ديغريسيف افيك لي زيكزارسيس دابليكاسيون ديالو. نتمنى تكونوا فهمتوا معايا لامورتيسمون كونستون.